سنه وانتم طيبين، كل سنه وكل جماهير النادي الاهلي بخير. 114 سنه على تاسيس النادي الاهلي، كل سنه وانتم طيبين. 114 انجازات وبطولات، يا رب دايما زي ما كان الماضي مشرف وعظيم ببطولات وانجازات، يا رب المستقبل كمان يبقى كده باذن الله. كل سنه وانتم طيبين وكل جماهير النادي الاهلي بخير. كل سنه وانت يا اهلي على مرور 114 سنه بطولات وانجازات، ان شاء الله اللي جاي برضه بطولات وانجازات على طول، بتفرح جمهورك والشعب كله. كل سنه وانت يا اهلي. كل سنه وانت طيب يا اهلي، كل سنه وانت مصدر الفخر والسعاده والنجاح والتضحيه والعطاء لكل جمهورك ولكل جمهور مصر ولكل مصر كلها. كل سنه والنادي الاهلي بخير، ودايما النادي الاهلي رقم واحد في مصر وفي العالم، ودايما النادي الاهلي رقم واحد في افريقيا. وكل سنه واحنا جزء من تاريخ النادي ده وجزء من كيان النادي ده، وفخورين ان احنا موجودين في النادي ده. النادي ده مصدر سعاده لكل مصر، النادي ده شرف لينا كلنا ان احنا موجودين فيه، ودايما النادي الاهلي فوق. كل سنه وانت طيب يا اهلي. كل سنه وانتم طيبين لجمهور النادي الاهلي العظيم، ودايما احنا في ظهركم بمناسبه 114 سنه. يا رب نفضل كده موجودين في النادي الاهلي ونحقق كل البطولات والامنيات بتاعه اللعيبه، وانتم في ظهرنا. كل سنه وانتم طيبين، كل سنه وكل جمهور النادي الاهلي طيب وبخير. كل سنه والنادي الاهلي بخير، وسنه سعيده على النادي الاهلي وعلى جماهيره، وان شاء الله مزيد من البطولات والانجازات. كل سنة وكل جمهور الأهلي بخير، كل سنة والأهلي طيب، وكل سنة وكل بطولات، وإن شاء الله نحقق كل إنجازات للنادي الأهلي، ودايما في بطولات ودايما في خير. كل سنة الأهلي طيب. 114 سنة.